بعد التساقطات المطرية التي شهدتها بلادنا خلال الأيام الأخيرة وخاصة الجهة الشرقية، ومع اقتراب امتلاء منسوبي السدود سد محمد الخامس ومشروع حمادي، شرع المكتب الجهوي للاستثمار الفلاحي تقسيم زايو في تنظيف وتنقية قنوات الري الرئيسية منها والثانوية، استعدادا لتزويد الفلاحين بدوريات السقي في الشهور المقبلة. وبلغ منسوب السدود على المستوى الوطني 6057 مليون متر مكعب حتى 8 يناير الجاري، مسجلا بذلك نسبة ملء تقدر ب38% مقابل 7681 مليون متر مكعب خلال نفس الفترة من السنة الماضية، وفق ما أكدته معطيات حول الوضعية اليومية ل63 سدا نشرها تطبيق مردان التابع لوزارة التجهيز والنقل واللوجستيك والماء بعد التساقطات المطرية التي تعرفها المملكة. وقام ذات المكتب بتنظيف الأنابيب الباطنية الخاصة بربط مياه الري بالضيعات الفلاحية، وغير البعض منها بأنابيب أكبر حجما، وذلك بدوار أولاد البوريمي وأولاد الفوارس. ويطالب الفلاحون المسؤولين المحليين والجهويين بالمزيد من تكثيف الجهود لإصلاح وتنظيف كافة القنوات، كما ناشدوا المسؤولين المركزيين بالتسريع في إخراج مشروع ودمارك إلى حيز الوجود في وقفات احتجاجية سابقة وثقتها زايو سيتي.